Bonjour les managers, voilà la troisième épisode de la série ديال les stratégies des firmes multinationales. Donc, à l'épisode هادي غنهضروا على la deuxième partie de l'externalisation, sachant que la première partie درنا في l'épisode اللي دازت وهضرنا فيها على la partie ou la phase théorique. Donc نبداو بان petit rappel نشوفوا فيه شنو درنا في ولا شنو شفنا في la théorie ديال l'externalisation. Donc نعتبروا ان هاد لا فليش هادي représente un cycle de production ولا كيف كنعرفوا في المانجمنت لا chaîne de valeur كتكون من بزاف ديال لي زيتاب. دونك حنايا ما غندخلوش في لو ديتاي ديال كل ايتاب شنو كيوقع فيها، ولكن بور سامبليفيي ونفهموا دغيا حيت هذا غير ان بتي رابيل. دونك جينيرالمون كتكون كل انتربريز اندستريال كتكون عندها اون اكتيفيتي برينسيبال اللي سميناها في ليبيزود اللي دازت سميناها لو كور دو ميتي. دونك هاد لاكتيفيتي برينسيبال هي لاكتيفيتي اللي كنعتبروها اسونسيال في لونتربريز اللي على قبلها النهار الاول تحلات هذيك لونتربريز ولا هي لاكتيفيتي اللي كتميز هذيك لونتربريز. مع هاد لاكتيفيتي برينسيبال كنلقاو دوطخ اكتيفيتي اللي كنعتبروهم اكتيفيتي انكس اللي هي انشطه اللي هي ثانويه ضروريين لينا باش نصاوبوا لو برودوي ديالنا، ولكن ماشي هما لي فوندامونتال لهاد لونتربريز هادي. نعطيو مثال بالسيكتور اوتوموبيل، مثلا لا مارك حنا اون ريبريزونط لا مارك ديال مرسيدس، حنا هما لا مارك مرسيدس. دونك لاكتيفيتي برينسيبال ديالنا هي لا ميكانيك، دونك لاندستري mécanique ou la fabrication des moteurs de Mercedes. Donc هذه هي l'activité principale اللي ما تقدرش المرسيدس تستغنى عليها. معاها كاينين d'autres activités annexes. حيت كيف كنعرفوا لا voiture il se compose de plusieurs composantes، ماشي غير لو موتور اللي فيها، كاينين بزاف ديال لي سيستيم، ماشي غير لو سيستيم ميكانيك، كاين سيستيم ميكانيك، كاين سيستيم دو فريناج، كاين سيستيم الكتريك، كاين سيستيم تكنيك، كاين سيستيم دو سيكوريتي، كاينين بزاف ديال لي سيستيم مجموعين. دونك لو سيستيم اللي كيهمنا حنا هنايا اللي كنعتبروه اكتيفيتي برينسيبال بور لا مارك مرسيدس هو لو سيستيم ميكانيك. دونك هاد لو ميتي هذا ما خصناش نفرطوا فيه. دونك لي زوتر سيستيم نقدروا نعتبروهم دي اكتيفيتي انكس. دونك ضروري لينا باغ اكزومبل الطوموبيل ضروري ليها من الرويض باش تمشى، ولكن الرويض ماشي اكتيفيتي برينسيبال عند مرسيدس. نقدروا نشوفوا الرويض من بلاصه اخرى، ماشي اوبليجي اننا نصاوبهم عندنا وسط الشركه ديال مرسيدس، ولكن نجيبوهم من بلايص اخرين. دونك هذا هو لوبجيكتيف ديال الاكسترناليزاسيون. دونك حنا نورمالمون الا بغينا نصاوبوا هاد لي كومبوزونت كاملين وسط الشركه ديال مرسيدس، دونك الا جينا نصاوبوا لا فواتور مرسيدس دو ا ا زد من انطلاقا من لا بارتي الاولى ولا من لا فاز الاولى حتى لا فاز الاخرى، وكاع لي كومبوزونط اللي كيكونوا ليا الطوموبيل نصاوبوهم في لوزين ولا في المصنع ديال المرسيدس، غياخذ ليا بزاف ديال الوقت، غيطلب ليا بزاف ديال الانرجي، غيخصني انفستيسمون كبير بزاف، و ميم طون غتخصني واحد ديك لا كونسونطراسيون ديالي غتكون ديسبيرسي ما بين لي زاكتيفيتي كاملين. او ليو باش انا نكون لا كونسونطراسيون ديالي تكون فوكاليزي اونيكمون غير على لاكتيفيتي برينسيبال، غنقسم لا كونسونطراسيون ديالي على كل اكتيفيتي نعطيها شويه، كل اكتيفيتي نعطيها شويه من لا كونسونطراسيون ديالي. دونك الا مشيت في هذه الطريقه هذه لا بيرفورمانس ديالي غتكون عيانه. علاش؟ حيت ما نقدرش نجيري بلوزيور كومبوزونط اون ميم طون، ما غنقدرش نعطي فيهم لو ماكسيموم ديفور ولا لو ماكسيموم دو كاليتي. علاش؟ حيت لينيرجي ولا ديك لا كونسونطراسيون اللي عندي مقسمه على بزاف ديال لي كومبوزونط. دونك داكشي علاش في ليكسترناليزاسيون كنحافظوا حنا على لو كور دو ميتي ولا لاكتيفيتي برينسيبال ديالنا. في هذا ليكزامبل هذا هو لو سيستيم ميكانيك. دونك لا توتاليتي ديال كنافيكتيو كاع لي ريسورس ديالنا، لا كونسونطراسيون، لانفستيسمون، لي ريسورس هيومان، لي ريسورس فيزيك، لي ريسورس ماتيريال، لي ريسورس فينانسيير، كاع لي ريسورس ديالنا. او ليو باش نقسموهم ولا نبارطاجيوهم اونتر بليزيور اكتيفيتي، لا كنفوكاليزيوهم اونيكمون على لاكتيفيتي برينسيبال اللي هو داك لو كور دو ميتي ديالنا. هادوك لي زوطخ اكتيفيتي انكس شنو كنديروا ليهم؟ دونك لاكتيفيتي برينسيبال ما كنتوشيوهاش. دونك بويسكو هادوك لي زاكتيفيتي انكس انا محتاج ليهم، دونك ماشي جو مي سوي با اوبليجي باش انني نصاوبهم عندي ولا نبريباريهم عندي وسط المصنع ديالي. دونك كنعتمد على ناس اخرين هما اللي كيصاوبوهم وكيجيبوهم ليا موجودين، كيجيبوا لي لا كومبوزونط مقاده. ما كنحتاجش انا نصاوب كومبوزونط عندي انايا في لوزين، ولكن كنشري بحال كنشريها. دونك كنكلف ناس اخرين. دونك اشنو كنديروا لهاد لي زاكتيفيتي؟ Donc, toutes ces activités vont être réalisées en externe de l'entreprise auprès des prestataires de services via un contrat d'externalisation. Donc, هاد لي زاكتيفيتي انكس ما كنخليهمش عندي وسط الشركه، كنخرجهم باش ما يبقاوش مصدعيني انايا لا شنو خصني ندير امتى شحال وداكشي ما كنتبرزطش به انايا. دونك
كان اكسترناليزيهم، كان كلفوا واحد لو بريستاتير دو سيرفيس سبيسياليزي في كل كومبوزونت. دونك مثلا الكومبوزونت لا كومبوزونت ديال الرويد، دونك الرويد خاصني ليهم دي بنو، هادوك لي بنو ما غنبقاش انا نصدع راسي لا مرسيدس ما غتصدعش راسها ودير اون بارتي جوج من المصنع ديالها تخصو غير الصناعه ديال العجلات اللي هما البنوات. دونك لا كدير اكسترناليزاسيون، كتمشي عند شركه مختصه بصناعه العجلات، كتسني معاها كونطرا ديكسترناليزاسيون باش تبدا تليفري ليها لي كونتيتي بلا كاليتي معينه. دونك كيسنيو كونطرا فيها دي كلوز، هادوك لي كلوز كنحددوا لي كونتيتي، لي ديلي دو ليفريزون، لي بري، لا كاليتي اللي بغينا، لي ديمونسيون، كاع داكشي متعلق داكشي متعلق بهذيك لا كومبوزونت كنسنيو عليه في الكونطرا. كتولي لا ميغ وكنديروا نفس الحاجه لا كومبوزونت الثانيه والثالثه والرابعه اي انسي دو سويت. دونك كنوليو حنايا اوليو باش نبقاو مصدعين راسنا بلي زاكتيفيتي كاملين خصنا نجيريو لا برودكسيون ديالهم ولا لي زاندستري كاملين، اشنو كنديرو؟ كنوليو كنديرو غير لو كونترول ديال لي كوموند، كنكونتروليو غير لو كوموند ديالنا فين وصلوا باش نعرف او فور يا ميزور مع لا بريباراسيون ديال لو سيستيم ميكانيك. دونك حنا خدامين في لاندستري ولا لاكتيفيتي برينسيبال ديالنا، او ميم طون كنكونتروليو مع ولا كنبقاو اون كونتاكت مع هادوك لي بريستاتير دو سيرفيس باش لا كوموند لي كوموند يجيوني في الوقيته اللي انا غنوجد فيها داك الموتور وغندير المونتاج ديال هذيك الطوموبيل. دونك اون جينيرال هادوك لي زاكتيفيتي انيكس كنخرجوهم علينا باش ما نبقاوش مصدعين راسنا، ما ينديروش ليا كنعتبرهم كوم ايتون دي زيليمون بيرتورباتور كيبرزطوا ليا لا كونسونطراسيون ديالي. دونك عوض ما نبقى انا مركز على اميتي ولا على حاجه وحده كنولي مركز على بزاف د الحوايج بحال لا بريباراسيون. دابا فاش كيوليو الامتحانات، فاش كيقربوا الامتحانات اشنو كنديرو؟ كنبريباريو كل موديول بوحدو. الا جينا نبريباريو كل شويه نبريباريو في موديول راه ما غنبريباريوش، دونك غيضيع لنا بزاف ديال الوقت وغنضيعوا بزاف ديال الانرجي. دونك كنشدو كل موديول كنبريباريوه بوحدو حتى كنساليو عاد كندوزو للاخر. الوغ كو الا جينا نبقاو غاديين الموديول الاول نقراو منه شويه، الموديول الثاني تا هو نبريباريو فيه شويه، نبقاو في كل نهار كندوزو لي موديول كاملين كل واحد شويه شويه. دونك ما غنقدروش اننا نسايروا راسنا وما غنعرفوش نجيريو الوقيته ونجيريو لي زيفور ديالنا. دونك كنكونسونطراو على حاجه وحده حتى كنساليو عاد كندوزو لحاجه اخرى. دونك هادشي اللي كنديرو في الاكسترناليزاسيون. كنحيدو ليا لي زاكتيفيتي انكس اللي ماشي ضروري يبقاو عندنا في اون انترن دو لونتربريز، وكنتكونسونطراو غير على لو كور دو ميتي. الناس اللي مازال ما شافوش لا بارتي ولا لا فاز تيوريك اللي هضرنا عليها، غنحط لكم لو لين ديال لا فيديو في الديسكريبسيون، دخلوا شوفوها باش تفهموا مزيان حيت كاين بلوس دو ديتاي. قلنا ان هاد لي بريستاتير دو سيرفيس هما اللي كيديروا لينا هاد اللي كيصاوبوا لنا هاد لي كومبوزونت فيا ان كونطرا ديكسترناليزاسيون. دونك لو كونطرا ديكسترناليزاسيون عنده بزاف ديال لي فورم، هاد لي فورم هما اللي غادي يعطيونا لوبجي ديال هاد ليبيزود هادي. دونك في هاد ليبيزود غنشوفوا لي فورم دو كونطرا ولا لي فورم دو ليكسترناليزاسيون. ونبداو باول فورم. ديجا كاينين بزاف ديال لي فورم لي بلو فريكونت. كاينين ثلاثه، كاينه لا سوتريتونس، لا فرانشيز ولا كونسيسيون. وبيسكو لو كور عندنا فيه لا فيليال كومين و الغروبمون دانتيري ايكونوميك، حتى هما غنهضروا عليهم في لا فان ديال لا فيديو. دونك نبداو باول فورم اللي هي لا sous-traitance. اشنو هي لا sous-traitance؟ Donc, c'est la forme la plus fréquente de l'externalisation. Il s'agit d'exécuter une activité ou prestation par une autre entreprise, كنسميوها la sous-traitante. Donc, déjà l'externalisation plutôt كتكون entre deux parties prenantes ou l'acteur، يعني كيكونوا عندنا جوج ديال لي كونتراكتون ولا اكثر، لونتربريز الاولى ولونتربريز الثانيه. حنا كنعتبروا راسنا هي لونتربريز اللي عندها بزاف ديال لي زاكتيفيتي وبغات دير ليكسترناليزاسيون. كنتعاملوا مع اون اوتر انتربريز اللي كنعتبروها لا سوتريتونس ولا بلوتو لا سوتريتونت، ولا كنسميوها هي اللي كنسميوها لو بريستاتير دو سيرفيس. شنو هي لا سوتريتونس؟ غنعطيو ان سامبل اكزومبل غنحاولوا نفهموا فيه مزيان. انت كنقولوا هذه راه هاد لو كونطرا ديكسترناليزاسيون راه ديال لا سوتريتونس. كلنا كنعرفوا لي كلينيك لو كور دو ميتي ولا لاكتيفيتي برينسيبال ديالهم هي لا ميديسين. دونك فاش كيجيهم ان باسيون كيخصهم يداويوه، لي باسيون ديالهم هما ناس اللي كيكونوا مرض. دونك فاش كيجيو عندهم كيخصهم يداويوهم. دونك هذا هو لو كور دو ميتي. ايماجينون كو ولا في لا بلوبار دو طون فاش كيجي ان باسيون ما كي
غالب الأحيان ما كيديرش كونسلطاسيون كيمشي فحالو، غالب الأحيان كاينين شي ناس اللي كيكونوا مرض كيخصهم أنهم يجلسوا في الكلينيك pendant واحد لا بيريود اللي كتبدل من واحد لآخر، تقدر تكون يومين، 3 أيام، سيمانة، شهر، شهرين، دونك حنا ما سوقناش حنا شحال بغا يجلس، ولكن اللي مهم عندنا هي ديك لا بيريود اللي غيجلس فيها في هاديك الكلينيك. دونك فاش غيجلس غيخصو ان تريتمون ميديكال اللي هو لو كور دو ميتي ولا لاكتيفيتي برينسيبال ديال لا كلينيك. دونك هادي حاجه باينه. غيتخصو حاجه اخرى اللي هي انه خصو ياكل، خصو لي غوبا ديالو، خصو يفطر، يتغدى، يتعشى. دونك وهادشي حتى الكلينيك اللي خصها اللي مكلفه بهادشي. ولكن حنا شنو قلنا؟ لو كور دو ميتي ولا لاكتيفيتي برينسيبال ديال لا كلينيك هي لا ميديسين، ماشي هي الماكله. دونك ماشي هي الدومين ديال الريستوراسيون. دونك عندنا دي ميدسان، ما عندناش دي شيف كويزيني. دونك ماشي غنقولوا الميدسان لا سير طيب لهداك لو باسون، طيب ليه العشاء ولا الغداء ولا الفطور. دونك لا، ما كنقول ليه سير داوي هذاك السيد، دير ليه سير شوف، دير ليه الكونسلطاسيون وتبع معاه التريتمون ديالو. دونك الماكله شنو غنديروا فيها؟ او ليو باش لي كلينيك يديروا واحد الديبارتمون ديال كويزين ويجيبوا ان شيف كويزيني ولا دي شيف كويزيني والناس ديال الريستوراسيون ويبداو يطيبوا الماكله في وسط الكلينيك، شنو كيديروا؟ كيسنيو كونطرا ديال de sous-traitance مع ان تريتور سبيسياليزي في لا كويزين في الريستوراسيون. دونك كيسنيو معاه كونطرا باش يبدا يليفري ليهم كل نهار الماكله، لي 3 غوبا يبدا يليفريهم ليهم. دونك يجيب لهم الفطور، يجيب لهم الغداء، ويجيب لهم العشاء على حساب لي كونتيتي، على حساب لي باسيون اللي عندهم، و النوعيه ديال الماكله ديال لي غوبا ما كيكونوا كيسنيو مع هادشي في هاد لي كريتير في كونطرا. دونك هذه هي ليكسترناليزاسيون، سيتادير كو ان واحد لاكتيفيتي حنا ما عندنا بها حتى علاقه، حنا محتاجين ليها كومبوزونت، بغيناها خدامين بها، ولكن ما كنعرفوش نصاوبوها. دونك هذيك لا كومبوزونت ما كنعرفوش نصاوبوها وما عمرنا صاوبناها. دونك كنجيبوا واحد لونتربريز سو تريتونت سبيسياليزي اونيكمون في هذيك لا كومبوزونت انا اللي خاصاني بلوتو. دونك هذه هي لا سو تريتونس. دونك عندنا دو تيب دو كونترا دو سو تريتونس. كاينه سو تريتونس دو كاباسيتي، سو تريتونس دو سبيسياليتي. انا نبدا لكم بسبيسياليتي بيسكو هضرنا في ليكزامبل ديالنا على لا كلينيك. دونك هذا التيب دو كونترا اللي قلنا فيه في لا كلينيك هو كونترا de sous-traitance de spécialité. علاش؟ حيت انايا la clinique elle est pas spécialisée في la restauration, elle est spécialisée في la médecine. donc غنجيب هذاك لو sous-traitant اللي جبت، هذاك التريتور اللي جبت، علاش جبتو؟ حيت انا محتاج لا سبيسياليتي ديالو، حيت هو كيفهم في الريستوراسيون. دونك هذه هي اللي كنسميوها سو تريتونس دو سبيسياليتي، فاش كنحتاج لواحد الشركه على حساب لا سبيسياليتي ديالها. سو تريتونس دو كاباسيتي il se peut que انه كتكون entre deux entreprises qui exercent le même métier. C'est-à-dire نعطيكم exemple مثلا انا une entreprise اللي كتصاوب واحد لو برودوي اكس، مثلا خدامين كنصاوبوا لي السراول ديال الجين، حنا في الدومين ديال التكستيل كنصاوبوا السراول ديال الجين. انا في لا كاباسيتي برودكتيف ديالي مونسيوال هي 1000 يونيتي في الشهر. في كل شهر كان الطوب ديال الخدمه ديالي انا فاش كنخدم لي فاكتور دو ترافاي ديالي كاملين يلاه كنوصل ل 1000 وحده في الشهر. دونك جاتني ان سيغتان مومون جاتني واحد لا كوموند فيها 5000 يونيتي، خصني نليفريها ديسي 2 موا، شهرين خصني نليفري لواحد الكليان 5000 وحده. دونك انا شنو كنصاوب 1000 وحده في الشهر، يعني الشهر الاول والشهر الثاني يلاه غنوجد 2000، غتخصني 3000. منين غنجيبها 3000؟ الا جيت ندير انفيستيسمون دونك غنخسر فيه، حيت انا عندي غير هاد لا كوموند اللي طالعه. دونك الا درت انفيستيسمون شريت دي ماشين جداد وجبت ناس جداد، كبرت الانفيستيسمون ديالي، راه غير بوغ هاد لا كوموند هادي. من مورا هاد لا كوموند جو سي با واش غيجيو لي دي كوموند كثار ولا لا. يعني الا رجعت لا نورم ديالي غنصاوب غير 1000 يونيتي، يعني دوك داك الانفيستيسمون اللي درت غيبقى غير واقف، وخصني نخلص دي فري وغنضيع انا في هذاك الانفيستيسمون. اون بليس دو سا ما عنديش الوقت باش نكبر الانفيستيسمون، نشري دي ماشين وندير الريكروتمون ديال الناس. دونك ما عنديش الوقت. اشنو كندير سو تريتونس دو كاباسيتي. كنمشي عند واحد السيد اخر كيصاوب نفس الحاجه اللي كنصاوب انا، كنسني معاه كونطرا باش انه كونطرا دو سو تريتونس باش انه يصاوب ليا ديسي في لا بيريود ديال 2 موا، يصاوب ليا 3000 يونيتي اللي خاصاني. انا في شهرين غنصاوب غير 2000، هو يوجد لي 3000 باش نكمل لا كوموند ديالي اللي هي 5000. دونك هاد السيد هذا سنيت معاه كونطرا دو سو تريتونس. علاش؟ حيت انا محتاج ليه غير باش يكمل لي السلعه، يعاونني غير في لا كونتيتي. دونك هادشي علاش كنسميوها سو تريتونس دو كاباسيتي. دونك نشوفوا الكونطرا الثاني، لا فورم الثانيه اللي هي لا فرانشيز. دونك اشنا هي لا فرانشيز؟ لا فرانشيز حتى هي
موجوده بزاف وكاينين دي زيكزامبل اللي غادي يخليكم تعرفوا اشنا هما لي فرانشيز. دونك لا فرانشيز دونك Cite elle, la franchise est un modèle de développement en réseau qui s'appuie sur un contrat spécifique. Les coûts contractants, les parties prenantes, sont d'une part une entreprise qui a développé un concept original, rentable et duplicable, qu'un le franchiseur. Donc la partie l'oula, le contractant ou la partie prenante l'oula le franchiseur. Le franchiseur, il y a l'entreprise ديالنا حنايا اللي كنعتبروها بغات دير l'externalisation. Donc il y a l'entreprise, le franchiseur, il y a l'entreprise qui a développé واحد le concept اللي عندها واحد la marque. هذا من جهة. Et d'autre part, des personnes physiques ou morales juridiquement indépendantes كنسميوهم les franchisés. يعني l'acteur الثاني ولا la partie prenante الثانية هي le franchisé. هذا le franchisé كيكون واحد la personne physique ولا morale كتعرفوا عارفين الفرق بين personne physique و morale juridiquement indépendante ديال على هذاك le franchiseur. يعني ما عنده حتى علاقة بهذاك le franchiseur ما عنده به حتى شي علاقة. Donc le franchisé qui souhaite exploiter le concept développé par le franchiseur. Donc le franchisé هو داك le sous-traitant. هذا l'exemple ديال la sous-traitance هو داك le sous-traitant, داك le prestataire de service. Donc ما كنقولوش sous-traitant حيت le sous-traitant كنهضروا عليها في الكونطرا ديال sous-traitance حنايا باش نفهموا مزيان les acteurs ديالنا ونسيباريو بيناتهم. Donc le franchiseur هي l'entreprise, le franchisé هو le prestataire de service. دونك اشنو كتعني لنا لا فرانشيز؟ كيقول لك في لا فرانشيز ان كاين فيها لو فرانشيزور اللي صاوب واحد لا مارك، دار واحد السميه في المارشي، دار واحد السميه ديالو في المارشي، هذا هو لو فرانشيزور. لو فرانشيزي واحد السيد بغى يستغل هذيك لا مارك باش حتى هو يربح حتى هو شويه يدير ان انفستيسمون، يبيع ويشري حتى هو. دونك هادشي ماشي غادي يربح منها فابور، دونك ولا بالغش قانونيا كيسني كونطرا دو فرانشيز بحال كيشري droit d'auteur. دونك كيسني كونطرا مع لونتربريز كتسمح ليه باش انه اكسبلواتي هذاك لو كونسيبت ديفلوبي، يعني انه نخدم بهذوك لي برودوي ديالنا. نعطيكم دي زيكزامبل، كاينين بزاف ديال لي زيكزامبل، كاينه في الريستوراسيون، كاينه ماكدونالدز، كاينه كويك، كاينه الكاي اف سي، كاع لي فاست فود اللي معروفين، برجر كينغ، هادو دي فرانشيز فسميتو في الدومين د ريستوراسيون. كاينين في الدومين ديال في لي برودوي كوزميتيك، l'exemple اللي معروف هو Yves Rocher، لا ماجوريتي ديال البنات غادي يعرفوهم. دونك هادو سون دي فرانشيز. نعطيو مثلا اكزومبل، حنا بغينا نديرو فرانشيز ديال ماكدونالد. دونك كنعرفو ماكدونالد سي اون مارك اللي هي سي اون انتربريز ولا مارك معروفه، سي اون مارك امريكان. دونك إلا مشينا للعالم كامل، كاع لي بيي دو موند اللي غنلقاو فيهم ماكدونالد غنلقاو فيهم عندهم نفس الكونسيبت. وإلا مشينا غير هنا في المغرب كتلقى ماكدونالد ديال مراكش هما لي نفسهم، نفس الديزاين ديال نفس الكونسيبت ديال ماكدونالد ديال كازا، ديال الرباط، ديال طنجة، ديال كاع لي فيل اللي فيهم ماكدونالد. وقت ما مشيتي غتلقى نفس الكونسيبت. دونك اشنو كيوقع؟ دونك حنايا فاش كنبغيو مثلا حنا بغينا نديرو فرانشيز، بغينا نديرو كونطرا دو فرانشيز مع ماكدونالد، كندفعوا له دوسي لا سوسيتي مير اللي كاينه في الامريكان، كندفعوا ليها الدوسي اننا بغينا نديرو كونطرا ديال فرانشيز، بغينا اكسبلواتيو لا مارك ديالكم. لا سوسيتي مير كتيتودي هذاك لو دوسي الا كان فالابل، سيتادير كوا فالابل انه غيعاون ماكدونالدز انها تكوميرسياليزي البرودوي ديالها، غيطلع عليها ليماج دو مارك، راه كتعطيك الاوكي. كان ماشي فالابل يعني غادي يطيح ليها ليماج دو مارك، ما كتعطيكش الاوكي. في الحالة عطاتنا لو اوكي، كتسني معنا كونطرا دو فرانشيز، حنا كنحلو هذيك لا فيليال مثلا، هذاك الفرع ديال ماكدونالد كنحلوه على حساب دوك المواصفات اللي حطينا في الدوسي. حنايا في ديك البلاصات اللي حطينا في الدوسي، ولا سوسيتي مير كتفرض علينا دي كونديسيون اللي حنا خصنا نتبعوهم. علاش؟ باش ما نطيحوش ليها ليماج دو مارك. وعلى ريزون بور لاكيل كنلقاو كاع لي الفروع ديال ماكدونالد بحال. دونك لا سوسيتي ما كتفرض علينا دي كونديسيون باش اننا خصنا نحترموهم، اللي هما دي كونديسيون ديالها هي باش نبقاو داخلين في لا كولتور ديال ماكدونالد. نفس البلان بالنسبه لي فغوشي مارك فرانسيز. الا بغيتي تكوميرسياليزي لي برودوي ديال فغوشي كتسني اون كونطرا دو فرانشيز مع لا سوسيتي مير. ملي كتسني معاك الكونطرا كتعطيك لي كريتير ولا لي كونديسيون باش خصك تخدم لي برودوي، كتخدم بنفس لي برودوي ديال لي فروشي، كتخدم كتلقى
كاع لي بوتيك ديال لي فروشي ولا لي ماغازان ديال فروشي كتلقاهم بنفس نفس ستيل ولا نفس لو كونسيبت. دونك هذه هي لا فرانشيز. كاينين بزاف ديال زارا، المهم كاينين بزاف ديال لي كونطرا دو فرانشيز. هادشي باش قلت لكم ان راه هادو لي كونطرا اللي كيتعاودوا بزاف، هادو بثلاثه سو تريتون، لا سو تريتونس، لا فرانشيز ولا كونسيسيون، كيتعاودوا بزاف حيت كاينين اون رياليتي بزاف هما اللي خدامين لينا. L'exemple ou la forme الثالثة plutôt la franchise نخليو في la franchise. donc عندنا la franchise، عندنا une franchise de distribution. عندنا le franchisé va vendre dans le magasin qu'il aura lancé les produits sous la marque du franchiseur. exemple ديال Zara. donc عندنا une franchise spécialisée غير في la distribution. donc هذاك le franchisé شنو كيدير؟ غير كيعاود البيع في les produits ديال la marque. دونك ماشي كيصاوبهم غير كيبيع فيهم البيع، كيعاود فيهم بلوتو البيع. دونك زارا كتليفري ليه، كتعطيه لي برودوي وهو كيعاود البيع. بيان سور كيربح هو هذيك لا مارج مع زارا. دونك كيكوميرسياليزي لي برودوي ديال زارا. ما كنمشيو مثلا لزارا ما كنلقاوش دي برودوي ديال سيليو ولا ديال لاكوست ولا ديال شي حاجه اخرى، كنلقاو ديال زارا. دونك هذا فرانشيز، هذه كنسميوها فرانشيز دو ديستريبيسيون. كاين عندنا franchise de service. Le franchisé réalise des prestations de service en utilisant le nom ou la marque de franchiseur. exemple هو لو سيرفيس ابري فونت ديال سامسونج. ملي كتشري مثلا واحد البيسي من عند سامسونج، كتكون عندك واحد لا غارونتي بوندون مثلا عام، كدوز 2 3 موا كيوقع لك ان بروبليم تكنيك في هذاك لو بيسي ولا هذاك التليفون. دونك كيكون عندك الحق تمشي لهذاك لو سيرفيس ابري فونت. راه كاين في الداود بلوتو ماشي في الدوديات، كاين قريب لماكدونالدز ديال طريق كازا، بلو بريسيزامون اون فاس مع امود. اللي كيعرف بولونجري امود، اون فاس معاه كنقطعوا هذاك الشارع الكبير، كاينه واحد الزنيقه صغيره تما فين كاين لو سيرفيس ابري فونت ديالو. دونك كتمشي عند هذاك لو بريستاتير، هذاك بريستاتير دو سيرفيس. دونك هذاك واحد المحل دايره سامسونج، ان بريستاتير دو سيرفيس دايره فيه لي تكنيسيان اللي كيصاوبوا هادشي. دونك هذا سيرفيس ابري فونت، دونك ندخلوه في اطار ديال فرانشيز دو سيرفيس. ما كيصاوبوش لينا ان سمارت فون ولا كيصاوبوا لينا ان بيسي جديد، لا، غير كيديروا، غير كيصاوبوا لينا، غير كيصلحوه، ماشي كيكرييو ولا كيديروا لا برودكسيون ديال السمارت فون ولا ديال لي بيسي بورطابل. دونك لا، كيديروا غير لا ريباراسيون. دونك هذا سيرفيس ابري فونت. او ليو باش نخليوه اون انترن وسط لونتربريز، كنعطيوه لهذا، كنعطيوه ان بريستاتير دو سيرفيس. ان اوتر اكزومبل معروف هما لي سونتر دابيل. مثلا دابا الاغلبيه لي سيرفيس ابري فونت ولا لي سيرفيس ابري فونت كيتعطاو، ولا لي سيرفيس دو ريكلاماسيون كيتعطاو لي سونتر دابيل. ان اكزومبل ديال ماروك تيليكوم. في الاول ماروك تيليكوم الا وقع لك ان بروبليم وبغيتي تريكلامي، كتعيط ل 115، كيجاوبوك لي الناس اللي خدامين عند ماروك تيليكوم. الوغ دابا وليتي كتهضر مع ان سونتر دابيل. ماروك تيليكوم دارت ليكسترناليزاسيون ديال هاد لو سيرفيس ديال الريكلاماسيون، عطاتو ان سونتر دابيل. لو سونتر دابيل اللي كيجاوبك وهو كيلونسي في السيستيم هذيك لا ريكلاماسيون ديالك. دونك هذه هي لا فرانشيز دو سيرفيس. عندنا la franchise industrielle. Donc le franchisé va dans ce type de franchise fabriquer des produits pour le compte de franchiseur en suivant ses instructions. Exemple ديال كوكاكولا. donc كوكاكولا عندنا كاين هنا كوكاكولا في المغرب، اي مدينه مشيتي غتلقى كوكاكولا. دونك كيف كنعرفوا كوكا سي اون مارك امريكان عندنا هنا في المغرب. دونك كاينه لا فرانشيز ديالها هنا في المغرب، هذه فرانشيز اندستريال. سيتاتير كوا اندستريال ان لو برودوي ديال كوكاكولا كيتصاوب هنا في المغرب، ماشي كنجيبوه امبورطيوه من هذا، كنجيبوه من الامريكان، لا، كنصاوبوا لي برودوي ديال كوكاكولا هنا في المغرب. العكس ديال زاغا ما كيتصاوبوش لي برودوي هنا في المغرب، كنجيبوهم من على برا. دونك كيتصاوبوا في دي بيي دو لازي. دونك زاغا كيصاوبوا لي برودوي ديالهم في لي بيي دو لازي، كنجيبوهم. دونك عندنا الفرق بين كوكا وزارا. زارا غير كنكوميرسياليزيو، كيجيونا الحوايج مقادين هي كنبيعوهم. كوكاكولا لا، حنا كنصاوبوا لي برودوي هذوك لي بواسون، حنا كنصاوبوهم هنايا في المغرب. دونك هذه كنسميوها فرانشيز اندستريال. ندوزو دابا ليكزومبل ولا لا فورم الثالثه اللي هي لا كونسيسيون. اشنا هي لو كونترا، اشنا هي كونترا دو كونسيسيون. Donc, هو تقريبا بحال la franchise. Donc, il s'agit d'un document qui unit un fournisseur à un nombre spécifique de commerçants qui ont l'exclusivité. عقلوا على مزيان على la condition de l'exclusivité de la vente d'un produit, à la condition qu'il se plie à certaines obligations.
La première partie est appelée le concessionnaire. Elle met donc son entreprise de distribution au service d'un autre commerçant, qualifié lui, de concédant. Le tout dans le but d'assurer la diffusion de ses produits propres. بحال l'exemple ديال سمية. اللي ما كيعرفش سمية هي واحد لا ميزون اللي كتبيع ولا واحد الشوروم اللي كيبيع لينا ان سيغتان نومبر دو فواتور. دونك كيبيع كنلقاو فيها ما كنلقاوش فيها بزاف ديال لي مارك، كنلقاو فيها بلوتو 4 ولا 5. دونك كاينه لا مارك ديال الرانج روفر، كاينه عندهم لا مارك ديال جاكوار، كاينه الميني كوبر، كاينه البي ام. دونك هاد الربعه هادو عقلت عليهم. لا يقدر كاينه اون سانكيام مارك وما عقلتش عليها. دونك اشنا هي كونطرا ديال كونسيسيون. دونك كونطرا دو كونسيسيون كيكون عندنا بحال فرانشيز، ان واحد لا مارك كتعطي لي برودوي ديالها لواحد لو بريستاتير دو سيرفيس اللي كيبيع لينا، واحد لو كوميرسون اللي كيكوميرسياليزي لينا هذاك لو برودوي. لا مارك اللي هي كنسميوها الكونسيسيونير، وهذاك لو بريستاتير دو سيرفيس كنسميوه، ولا هذاك لو ديستريبيوتور كنسميوه كونسيدون. دونك اشنا هو الفرق بين كونسيسيون و فرانشيز؟ La concession عندنا l'exclusivité de la vente dans une zone géographique. La franchise ما عندناش هذيك l'exclusivité. C'est-à-dire quoi هاد l'exclusivité؟ C'est-à-dire quoi هاد l'exclusivité؟ نبدا لكم الفرق ما بين الفرانشيز والكونسيسيون. في لا فرانشيز كيف عطينا ليكزامبل ديال ماكدونالد ولا ديال يف روشي، كنلقاو بزاف ديال ماكدونالد في نفس المدينه. مثلا هنا في مراكش عندنا 4 ديال ماكدو. عندنا ماكدو ديال كيليز قريبه ليها ديال لاكار، كاينه ماكدو في طريق كازا، وماكدو وحده اخرى في مرجان. 4 في كازا كاينين بزاف. غير في المعارف، في لو سيكتور، في لو كارتي ديال المعارف كاينين تقريبا 5. غير في الشارع ديال عين الدياب، ديال لاكود ديال عين الدياب، كاين ان بوبري، كاين 1 2 3 كاينين ان بوبري، كاينين 4 تقريبا غير في عين الدياب. الشارع ديال عين الدياب كاين 4. دونك هنا ما عندناش ليكسكلوزيفيتي. يف روشي كنجيو كنلقاو يف روشي هنايا في كيليز، كاينين حدا كاين عندنا بوتيك ديال يف روشي وسط كاري ايدن، او ميم طون عندنا ان اوتر بوتيك ديال يف روشي اون فاس مع كاري ايدن، بيناتهم غير الشارع. دونك هنا ما كايناش ليكسكلوزيفيتي اللي عندنا في لا كونسيسيون. دونك لا فرانشيز تقدر تحل محل قريب لواحد المحل اخر نفس لا مارك، يعني نلقاو يفغوشي حتى يفغوشي، ماكدونالد حنا ماكدونالد. لا كونسيسيون ما عندناش هاد القضيه هادي، كنلقاو ان سول ديستريبيوتور ولا ان سول كونسيدون في واحد لا زون جيوغرافيك، هو لو سول اللي كيبيع هادوك لي برودوي في هذيك لا زون جيوغرافيك. هاد لا كونسيسيون كتكون خدامه لينا بزاف في لو سيكتور اوتوموبيل. كنلقاو مثلا عندنا اوتو هول، كنلقاو سميه. دونك كيكون عندهم هاد اوتو هول، كنلقاو اوتو هول وسميه دو شوروم ولا دو ديستريبيوتور دو فواتور كيكونوا في نفس المدينه. اوتو هول كاينه في مراكش، سميه لا ميزون سميه كاينه في مراكش، بجوجهم كاينين في مراكش. ولكن اشنو هي ليكسكلوزيفيتي؟ لي مارك اللي كاينين في سميه ما كاينينش في اوتو هول، ولي مارك اللي كاينين في اوتو هول ما كاينينش في سميه. دونك سميه كنلقاو فيها رانج روفر، ميني كوبر، كنلقاو فيها البي ام وجاكوار. الا مشينا لاوتو هول ما غنلقاوش فيها دي مارك بربعه. هذه هي ليكسكلوزيفيتي. دونك هذاك لو كونسيدون فاش كيبغي يسني كونطرا لهذاك الديستريبيوتور اللي هي في هذه الحاله عندنا هي سميه، هاد لا ميزون سميه كنعتبروها هي لو ديستريبيوتور، دونك هي الكونسيدون. ولي مارك اللي فيها رانج روفر، بي ام، جاكوار وميني كوبر هما لي كونسيسيونير. دونك حنايا هاد لا ميزون سميه فاش سنات كونطرا مع رانج روفر مثلا، سنات مع كونطرا انا غنبيع لك هادوك لي برودوي، نبيع لك لي فواتور ديالك ا كونديسيون كو انا لو سول اللي غادي نبيع هاد لي برودوي في هاد لا زون هادي. ما غتعطيهمش الاوتو هول، حيت انا لو سول كونسيدون، انا خصني نكون لو سول كونسيدون في هاد لا زون جيوغرافيك. دونك ما غنلقاش اوتو هول اوتو هول في مراكش كيبيع لا مارك رانج روفر، ما غنلقاش مثلا مرسيدس بنز كيبيع ليا لا مارك ديال رانج روفر، ما غنلقاش مثلا شي بو امبورط هذاك لو كونسيدون ما نلقاش عنده لي فواتور ديال رانج روفر ما كيبيعهمش. دونك انا لو سول اللي كنبيع. دونك هذه هي ليكسكلوزيفيتي. البي ام لا ميم شوز عاوتاني كتلقى غير التسميه ما كتلقاهاش في اوتو. دونك هذا هو الكونطرا دو كونسيسيون ولا لا فورم دو كونسيسيون. بقات لينا لا فيليال كومون و الجروبمون دانتيري ايكونوميك. دونك هاد لي دو فورم ما كاينينش بزاف، كاينين قلال في سميتو اون رياليتي، ماشي غير في المغرب، في العالم كامل كيكونوا قلال.
باش نفهموا مزيان هاد لا فورم هادي نعطيو اكزومبل بلو سيكتور ايموبيلي السيكتور ديال العقار. دونك مثلا حنا سو اون اي دي بروموتور ايموبيلي هنا في المغرب كنصاوبوا دي زابارتمون كنبيعوهم باش نبيعوهم للكليان. دونك نقولوا دونك ديجا هاد الفيليال كومين كتكون عاوتاني ما بين بزاف ديال ما بين بزاف ديال لي زونتربريز دي زونتربريز كونكورونت. دونك حنايا بزاف ديال لي بروموتور ايموبيليي نقولوا مثلا حنا 3 ولا 4 ديال لي بروموتور ايموبيليي بدينا في الاول كنصاوبوا دي زابارتمون ولا دي ميني فيلا كنبيعوهم هنا للمغاربه. ان سيغتان مومون اون ديسيدي باش اننا نبيعوا الناس اللي على برا الناس لي زيترونجي نبيعوا لهم المغاربه اللي على برا نبيعوا لهم لي برودوي ديالنا حنايا هنا في المغرب. الناس اللي بغاو دوك الناس اللي عايشين على برا نبيعوا لهم لي بغاو يشريو ديور هنا في المغرب حنا خصنا نبيعوهم لهم. ونا ديسيدي باش اننا نمشيو في هاد لا فاز هادي. دونك اشنو غادي نديرو ما غنتسناوش هاد المغاربه حتى يدخلوا ويجيو يقلبوا علينا. دونك اون ديسيدي كل واحد فينا كل شركه فينا ديسيدي باش انها دير فيليال عندها تما ولا واحد لا فيليال واحد البوان دو فونت تما. دونك فيليال باش تكوميرسياليزي غير لي برودوي اللي عندنا هنا في المغرب. دونك انا غندير فيليال انت غدير فيليال انت غديري فيليال. دونك حنايا اوني 3 زونتربريز عندنا نفس لوبجيكتيف عندنا نفس لو ميتي اوني دي كونكورون. بغينا نبيعو الناس اللي على برا الا جينا نديرو كل واحد غادي يحل لا فيليال ديالو غتقام علينا غاليه بزاف. دونك انا نحل لا فيليال ديالي تما غنحل واحد البيرو دو فونت تما. دونك خصني نشري ولا نكري هذاك البيرو دو فونت خصني نطلع الوراق ديال هذيك لا فيليال خصني نصيفط الناس تما خدامين ندير الناس اللي يخدموا عندي تما. دونك لا ميم شوز غادير لونتربريز الثانيه لو بروموتور الثاني والبروموتور الثالث ولا الرابع والخامس وانسي سويت غيديروا نفس الحاجه. دونك غيتكلفوا حتى هما غادي يكونوا عندهم نفس لي شارج يقدروا يكونوا كثر ويقدروا يكونوا قل سا ديبون. دونك اشنو غادي نديروا غنجمعوا حنا بثلاثه ولا بربعه بينا غنديروا اون فيليال كومون. حنا لوبجيكتيف هو اننا نبيعوا ماشي نبنيو. دونك البني كله تيبني دارو ولا تيبني لي بروجي ديالو. حنايا بغينا غير نبيعوا لي برودوي ديالنا بويسك عندنا ان برودوي كومون. دونك اشنو غادي نديروا غنحلوا فيليال كومون. فيليال كومون اوليو باش كل واحد فينا يدير فيليال ديالو ولا غنحلوا فيليال وحده ونخدموا بها حنا كاملين. دونك فيليال جديده ما بسميتي انا ما بسميتك انت ما بسميتك انت غادي تكون بسميه جديده اللي مختصه غير باش تكوميرسياليزي لي برودوي ديالنا. دونك فيليال وحده غنشاركوا فيها. دونك اوليو باش كل واحد ينفيستي فيليال ديالو غنشاركوا غير بارتي منها جزء من الفلوس غنانفيستيو في هذيك لا فيليال كومون. دونك غنشاركوا دونك غنوليو دي زاسوسيي في هذيك غير في هذيك لا فيليال. منين غنصاوبوا ديك لا فيليال الناس منين غادي يجيو غنبريزونطيو هذوك الناس اللي خدامين تما غيبريزونطيو لي ديفيرون برودوي. دونك اوليو باش كل فيليال فيها عندنا 3 ديال لي فيليال كل فيليال فيها ان فوندور 3 ديال لي فوندور غيكون عندنا اون فوندور واحد في لا فيليال كومون وغيبريزونطي لي 3 لي برودوي ديال لي 3 زونتربريز ولا لي 3 بروموتور ايموبيلي. دونك هنا نقصنا عندنا لي شارج. دونك هذه هي لا فيليال كومون. لا فيليال كومون كتكون اون فيليال كي روغروب بزاف ديال لي زونتربريز اللي عندهم ان سول ان ميم ميتي اي كي اون ان سول اوبجيكتيف. دونك هذه هي لا فيليال كومون. ندوزو دابا لو غروبمون دانتيغي ايكونوميك. غروبمون راه باينه يعني غروبمون باينه من السميه. دونك غروبمون كيجيو عندنا بزاف ديال لي زونتربريز. اشنو الهدف؟ ديجا هادي باش قليله عاوتاني هادي الي تري راغ كثر من الفيليال كومون. هادي كتكون مثلا في لي زاندستري دو هاي تك يعني شي حاجه الصناعات الواعرين بزاف اللي كيطلبوا دي زانفيستيسمون اللي هما انورم بزاف دي زانفيستيسمون اللي خياليين بحال داكشي تاع البيوشيمي وهذاك دوك لي ماتير اللي كيكونوا غاليين بزاف ولي زانفيستيسمون اللي كيكونوا طالعين بزاف تيكونوا فيهم دي مليار دو دولار. ما يمكنش شركه وحده تصاوب تطلع هاد الانفيستيسمون هذا. اشنو كنديروا كيجيو عندنا بزاف ديال الشركات اللي كل وحده فيهم عندها سبيسياليتي كل وحده عندها سبيسياليتي ديفيرونت. دونك لوبجيكتيف ديالهم هو انهم يصاوبوا ان سول برودوي وهذاك لو برودوي كيطلب لينا بزاف ديال لي سبيسياليتي. وما كايناش شي انتربريز اللي تقدر تميتريزي لي سبيسياليتي كاملين اون تيرم دو ميتي اون تيرم دانفيستيسمون. طالبنا واحد الانفيستيسمون اللي هو غالي بزاف. دونك اوليو باش حتى الا كانت ما غاديش تريسكي الشركه باش تخسر هذوك الفلوس بزاف. دونك غادي يتشاركوا لنا بزاف ديال الشركات كل وحده فيهم عندها ان ميتي ولا عندها غتشارك عندنا بواحد لا بارتي من غتساهم معنا بالخدمه ديالها. دونك عندنا ان ميتي ديفيرون على الاخرين. دونك عندنا مثلا بزاف
مثلا عندنا بزاف ديال لي ميتيي اللي خصنا باش نصاوبوا هذا لو برودوي هذا ولا باش نوصلوا لهذا لوبجيكتيف هذا. دونك خصنا 10 ديال الشركات اللي تجمعوا عندنا كل شركه بلو ميتي ديالها. دونك بهاد ال10 بهم كيتجمعوا هاد الجروب هاد كيتجمعوا كيديروا لنا groupement d'intérêt économique. عندهم ان intérêt économique هما انهم يصاوبوا هذاك لو برودوي ويبيعوه. دونك كيتجمعوا لنا عند 10 الشركات وكيطلعوا لنا شركه جديده، كل شركه اكسيونير في هذيك الشركه. دونك ومساهمه اون تيرم دو كابيتال اللي هو كابيتال اللي هو نيميريك، كتساهم لنا في الفلوس سواء نيميريك ولا اون ناتور. كتساهم اون تيرم دو ميتي، كتخدم عندنا في هذاك، كتخدم بلو ميتي ديالها. دونك هذا هو لو groupement d'intérêt économique. جيسبر بيان تكونوا فهمتوا وميزتوا ما بين لي فورم ديال لي كونطرا ديكسترناليزاسيون. الناس اللي عندهم دي كيستيون يخليهم ليا في دي كومونتير. كي قلت لكم غنخلي لكم اللين لو لين في الديسكريبسيون ديال ليبيزود ديال لا بارتي الاولى اللي فيها لا فاز تيوريك، حتى هي شوفوها. ولا ما فهمتوش مزيان راه شرحنا هذيك لا استراتيجي مزيان. اللي ما فهمهاش عاوتاني خلي لي دي كومونتير. دونك نخليكم هنايا ونتلاقاو في لا فيديو بروشين اللي غنتريتيو فيها لا استراتيجي ديال الانتيغراسيون فيرتيكال.